Allô، oui بيتي، oui، هذا ال jeune تاعي، وين راك؟ شوف انت ملي راك تكمي الدخان خسرت كاع. راني في قهوة كوستور، واحد سيدي باش تدي شوية l'expérience من عندي دروك. C'est bon، ها ولا جا. Oui صاحبي، دز عليه شوية يا خويا، ريح، voilà، شرب شوية jus، شرب شوية jus، الله يحفظك. هذا راني ربي فيه jeune صغير. Bon، جيت نحكي لكم اليوم على هادو اللي يبغوا الطلبة وكل شيء. عندنا زوج سحارات في الحومه يا خوتي، لا اله الا الله محمد رسول الله. ميسي دا ballon d'or، وحده عطاوها مجمر d'or، ما تراطيش وراحت عند طالب. راحت عند طالب، شكات له، قالت له يا ولدي راه عندي امر كل شيء. طالب بغي باش يليكيديها، قال لها ماذا بك جيبي لي تيبيا تاع حلوف نقدي لك l'affaire. جابتها له وعطاتها له. طالب مخلع، قال والله نوعدها. قال لها ماذا بك جيبي لي les mollets تاع كبش. جابت له les mollets تاع كبش، ايوا تلفتها له كاع. قال لها شوفي ماذا بك مدام جيبي لي شعره من الباط تاع السبع نقضي لك l'affaire. راحت عاودت جابت له سبع complet، قالت له هاك السبع وخير شعره انت اللي باغيها سيدي. طالب اعتزل مسكين، دار جيبي لي تاعه بكري. وهذيك الزوجة مسكينه راحت عندها، يا ودي قالت لها عندي راجل راه غابني وراه بيطلقني. قلت له و déjà راه صافي 10 ايام ما بانش كاع. قال لها ماذا بك مدام جيبي لي الفيسا تاعه نكتب لك فيها. جابت لها الفيسا عطاتها لها، قالت لها اكتب لي فيها. كتب لها فيها، قال لها من على 10 jours راجلك غادي يجي عندك للدار يطبطب. ولات للدار ولا يجي يطبطب واحد روخو. خلعت، عاود ولات عند طالب، قالت لها يا ولدي، قال لها يا راجل، قالت لها يا ولدي ما جاش راجل، بصح يجي واحد قاوري يطبطب عندي. قال لها انا شابين ندير لك، راجلك شرا فيسا من الخورده من الباله. سبحان الله. خطرات تعرف بوحده المانية، قلت لها ماذا بيك سموك تهودي للبلاد. هودت للبلاد، هودت مع مومو تاع رمضان. كي هودت مع مومو تاع رمضان مرضت لي باش نديها عند الطبيب، ديتها عند طالب. يا ودي قلت له جبت وحده المانية راهي عندي هنايا، شو لا ما بغاش تدخل الاسلام وما بغاتليش تصوم رمضان. قال له كيف ما تصوم تصوم رمضان، كيف ما تصومش هذه؟ قال له جيبها لي هذه كي دايرة، جيبها لي. ورات لها تويتها. طالب عوار، قال لها اخويا شبي نقول لك الى رمضان راح ما يولي، بصح هذه راحت لك والله ما تولي لك كاع، زعما اسمح لي. خطره بانت لي اللي طالب، طالب غير يكذبوا. انا وحده تحكي لي هكا، قالت لي كي ندخل عند طالب هكا يدير تاع وسر بر عينك شبر وزيد ساعة الصيدات اليوم الحد، هذه غنية. وواحد اخر قال لك كي تجي داخل عندها المراة يشوفها لا كاين الذهب ولا ما كاينش، ويبدا هاي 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 هاي. وخطره ثاني، خطره واحدة قالت لي بنشوف لك زهرك. قلت لها معليش بتشوفي لي زهري باطل ولا بدراهم؟ قالت لي باطل، déjà تاع باطل تجي مليحة. قالت لي اعطيني يدك، عطيت لها يدي. قالت لي bon انت انسان صغير في l'âge ومربوح وراه جايك مال كبير، ما نقول لك غنمي، ما نقول لك بقري، ما نقول لك بط. قالت لي هي اعطيني زيارة. قلت لها مالها كي دي زوج كباش، c'est bon شابين نعطيك اختي انا. Bon كاينه حاجة بين نقولها لكم، هادو راهم يتبعوا السحارات وكلشي، ما باش يمشيو هما راهم خالعين، راهم خالعين اللي راهم يروحوا عندهم. Déjà كاين واحد المثيل يقول لك بالشعواده المراة ترفد الببواده، بالمطول تقدر بصفة تاع شواده. ويقول لك فيا العين الحساده، استغفر استغفر ولي العبادة راك تلقى فيها افاده. السلام عليكم. تفضل استاذ زياني. عجبتني على la fin يا la morale تاع la fin. سامحوني يا خويا. إيه même la morale تاعهم ما ناخذهاش au sérieux. اسمع فهمني برك، واش هي la différence بين الطالب والقزانات؟ كيف كيف يلعبوا كاع les rôles. بصح وعلاه تروح للطالب؟ تقدر تقزن روحها ولا لصاحبتها تقزن لها. ما تبقاش تقزن روحها، علاه؟ لا، عندها صاحبتها، هما زوج ودات مجمر or تاع قزان. وعلاه تروح للطالب؟ هي زعما كي تقزن. تروح زعما تلمو موالفتهم وكل شيء. تروح عندهم، معروفة بهاد الصوالح. Ah bon، هيا معليش، bon ما تبغي نديروها قزانه نديروها. لا ما تب... نحب نفهم كيف زوج قزانات les plus forts عندك في الحومه، وحده دات مجمر d'or، donc ça veut dire قزانه forte، وتروح عند الطالب باش ما فهمتني ولا ما فهمتنيش؟ واه. على حسب شوفها ما فهمتنيش. لا، فهمتك. Bon، المهم واش حبيت نقول لك، انا الشيء اللي تحكيه نضحك و je passe un moment agréable، ما نكسرش راسي، c'est bien، c'est bien، 8 sur 10. ايه. يعطيك الصحة سفيان، بارك الله فيك. Bah écoute, واصل هكذا، راك مليح والله. Mais une petite remarque entre parenthèses، الجن مازالوا قاعد؟ بيتيوي. ها؟ بيتيوي. إيه. لا، يروح وحده. يروح. كاينه مجرى. Parce que هذاك الجن لا عادي، الجن قعدت قلت له الله يحفظك، ربي بيحفظ الجن، ما كيفاش. هيا merci beaucoup ويعطيك الصحة، نعطيك 9 على 10. الله يحفظك. Tu mérites.